بيقول لك بعد ايه ما بقى؟ جيت هنا ومظهر معاك ايه اللي انت تحكي؟ انت هتحكي؟ ايه اللي بيقول لك ايه؟ ما بيقولش حاجه. بيقول لك ايه بقى؟ ايوه بيغنوا مش بيقولوا. ولا عشان هو هتجيب لنا بطاطس. مره واحد مش سعيد. انت ايه بقى عادل الفار؟ وبعدين مرة مره واحد واحد مش سعيد. اسباني. ستاند اب كوميدي مره واحد مش سعيد لسه ايه؟ قتل 150 واحد. اه فالبوليس جه اكيد. قال له ايه اللي حصل؟ سأله ايه اللي حصل؟ قال له انا كنت سائل عربية وقدامي اتنين وقدامي فرح ومش معاه فرامل. فرح فيه 150 واحد وقدامه اتنين. قال له يا باشا خش في مين؟ قال له خش في الاتنين طبعا. قال له ما انا قلت كده برضه. جيت ادخل في الاتنين واحد جري والتاني مات. قال له طب واللي جري راح فين؟ قال له دخلت وراه ده جري على الفرح. جري ورا 150 فدخلت ورا انت بتقول نقطه مش رحت هتروح. داخل. لا غني بس غني. غني ايه بس؟ انا ناقصين لك في انا الكلام. حاولت افرحه. لا غني. سقسقينا بالهقطات. ايه ده؟ ما بلعبش في الترابيزه. السقسقينا. هو ده الغنى اللي انت دي موهبه؟ مش عايزين الموهبه دي، احنا عايزين اللي هو الحلوه بتاعتك. بتغني طرب؟ ممكن ناكل طرب لكن ما نغنوش. طب بجد صوتي باظ من السجاير. ماشي انسى شويه. هتسمعوا نشاز. ادينا حته نشاز، انا عايز اسمع عارفين حته الاغنيه نشاز. بتاعت اللي كانت بتتغنى في الفيلم بتاع خضر ده؟ كانت بتقول ويا دنيا كله بأوانه لاجي وليفة وهي دايرة وحكم الزمان خضر الجزنة خليفة. والله جامد والله صوتك جامد حلو اهو. والله جامد.